هلا، شلونكم؟ شخباركم حبايب؟ جمعة مباركة عليكم حبايب. راح اسوي مچبوس دجاج بطريقة غير شكل. انا هنا عندي تمن، هذا كاني، وعندي دجاج نازعة من عنده الجلد، وهاي عندي بوتيتا وبصل. هسه اشوفكم الطريقة. هنا بنات سويت البصل شرائح مثل ما تشوفون، قسمته شرائح، راح احمسه. انا حاطه زيت، راح اضيف البصل. هنا عندي هذا البصل، شوفوا شلون كرملته، راح اشيل منه قسم اضربه بالخلاط. عندي هاي البهارات، مجموعة بهارات كيفك، وهذا عندي مجموعة من البصل، قسم البصل طلعته، راح اضيف عليه روبة الزبادي. واضيف عليه قليل من الماي واضربه بالخلاط. هسه حطلع البصل واضيف اللحم هنا، لحم الدجاج اقليه هنا مال البصل. هسه هنا راح اخلي الدجاج. هذا مي حطيت للتمن، وهاي دارسين وورق غار وقرنفل، راح اخلي عليه الماء. وهنا عندي الدجاج جاي اقلبه. هنا بنات طلعت الدجاج قليته نص قلاط، وهاي راح اضيف احمسها بالزيت مالت البصل. هسه حضيف الدجاج والبصل على الهاي. طبعا الماعون بيه زيت، اريده يمشي. وهنا أنا راح اضيف التتبيله هاي سويناها خلطناها. واضيف له قليل من الملح. هسه حضيف التمن على الحشوة هاي سويناها، الدجاج والاشياء والبوتيتا، حضيف التمن. انا طبعا عندي هنا مسوية جزر وقروش، راح اضيفها عليه. شوية يعطي طعم. راح اضيف التمن. هنا عندي فلفل، هذا حار، راح اخليه بالنص يعطيها طعم. هذا عندي صبغ اللوزينة، اخلي شي قليل. شوفوا بنات، عندي هذا كرفس راح اضيفه عليه. اذا عندك كزبرة اي شي من خضرواتي باعوها سوا على التهدير. انا حاطت له هذا النايلون حتى يتهدر. بنات شوفوا هاي النتيجة، هسه حقلبه وشوفوا. فد شي يجنن. هاي الحباشات مالته شوفوا بنات هذا الدجاج، شوفوا. وهنا انا همين مسويه شلغم شلاغم، وان شاء الله يا ربي غداكم بألف عافية.